اليوم تحدي بسيط كثير، لازم نجاوب غلط. بس إذا جاوبت صح رح تخسر. No. انت اللي رح تخسري. أنت رح تخسر. انا قادر جاوب صح. هلا بنشوف معكم. خلونا نشوف. اهلا وسهلا guys باسرع جواب غلط. طبعا لازم يكون اي سؤال جوابه غلط. طبعا اذا كان الجواب صح او اذا الشخص ما حكى الجواب فورا شو بصير؟ رح يخسر. طبعا. وبنهاية الفيديو رح يكون في مفاجأة اللي هي انا اكيد حفوز. ما خرج والله. ماشي. طبعا قوانين اللعبة كثير سهلة ورح نشرحها هلا. معنا 5 دقائق رح نسأل بعض انا وكارول اسئلة، واللي بيخسر مثل ما قلت لكم في مفاجأة اخر الفيديو. فلهيك رح نبلش. بس كيف رح نبلش؟ كيف؟ بدي اسألك السؤال، تمام؟ بدي اقول 1 2 3 لازم تكوني مجاوبة، يعني بعد 3 بتخسري. بعد 3 بخسر. ايه، وانا نفس الشيء، يعني انت لما تساليني 1 2 3 انا لازم اكون مجاوب. خلص تمام. تمام، جواب غلط، ها ما بصير يكون جواب صح. Deal؟ Deal. Guys حطيت ال timer على 5 دقائق. Okay. رح نبلش هلا يلا جولتنا. بسرعة. تمام؟ يلا رح بلش من عندي، okay؟ هي الوقت عم يمشي، شوفوا. تحمست، يلا. يلا. أول سؤال حبيبي، شو عاصمة الإمارات؟ سوريا. يلا okay. يلا دورك. شو لون فستاني بالعرس؟ لا. بالعرس أسود. 1-1. طيب. بسرعة بسرعة، شو البطيء؟ شو لون اللبن؟ خمري. طيب okay. طيب شو لون كاسة المي؟ كاسة المي ولا المي قصدك؟ المي، المي. المي أحمر. في مي حمر. أحمر من هيك. طيب صرنا 2-2 ما هيك؟ طيب. عم شو بدنا نسألك؟ شو الوقت شو صار؟ صار باقي 4 دقائق. يلا. طيب كثير بطيء. شو شكل الطابة؟ مستطيل. مستطيل. طيب okay. بتحبني؟ Oh my god. شو هالسؤال هذا؟ ايوه. لا هيك خلص الوقت يا شباب. لا عن جد ما بصير هالسؤال. شو؟ ليش ما بصير؟ طيب لا ما بحب. ما بتحبني؟ لك ايه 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 لك يعني في عالم رح تخسر شكلها. يا جماعة والله ما طبيعي، شو السؤال هذا؟ شو بدك بالوقت؟ أنا عم أسألك. خلص لا لك مرة. لا لا خلص. لا لا لك يا أخي مو اسمها اللعبة غلط، جواب غلط. يلا ضل 3 دقايق. يلا اسألني. So شو اسمي؟ 1 2 3. كارول. طيب يلا. 5 زائد 6 يساوي 7. 5 زائد 6 يساوي 12. هي 11. يلا okay، شو هالأسئلة بالأستاذ؟ طيب شو ضل وقت؟ شو بدك بالوقت؟ دقيقتين شوي. كمل. طيب شو بلش اسأل يا الله؟ شكله في عالم عم تخسر. عم بعرف شو بدي اسأل. اي شيء. طيب انت شو اسمك؟ 1 2 3. خسرتي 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 خسرتي، ما بصير. ميناس. Loser. طيب يلا رح نمر. عاد السؤال مرة ثانية، شو هاد؟ ما في غير شو اسمك؟ لا أنا قلت لك أول شيء شو اسمي، هلا شو اسمك؟ المهم. طيب يلا ما مشكلة، يلا رح مرق لها إياها. كل مرة رح مرق لك إياها. شو كنيتك ميناس؟ محمد. طيب okay. نحن وين عايشين؟ بسوريا. Okay يلا، ما حتى ما بتخليني اقول 1 2 3. ايه بتعرفوا انه انا فورا هيك سريعة. طيب مين بيخسر يعني؟ انت. لا انت. ميناس لون سيارتك ازرق؟ لا اخضر. ايه والله لازم اسالك هيك شيء سؤال بيعبر. طب انا حلو او لا؟ لا مالك حلو. Okay ماشي الحال، ماشي الحال، محظورة. طيب يلا okay so اختاري، يلا شوفي شو صار، كم باقي؟ يلا 24 ثانية. يلا. يلا 16. ميناس انت بتحب الصبيان؟ بحب الاثنين. صح؟ طيب 5 4. ما في خلص. خلص خلص. A few moments later. يا جماعة هلا عرفنا نحن مين الفاز ومين الخسر، بس قبل ما ننتقل لا تنسوا تعملوا subscribe وال like وال like حتى كفي معكم فيديوهات ثانية وحلوة وتحديات أحلى واقوى أقوى. So النتائج كانت كالتالي. هو المفروض أنا بفوز. ايه. بس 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 الفكرة انه انا ما لحقت الوقت وما قدرت اسألها لكارول اخر سؤال لانه بطيء وقاصد هذا الشيء. كان لازم هي تخسر، بس كمان قلبي هيك واسع رح مرق لها اياها وفوزها. معلش حرام. لا معلش خلص انت الفوز. لا والله ما بقبل. لا, لا عن ما جد. بيصير. لا لا خلص انت خلص. الفوز. لا لا عن جد خلص. شو؟ الفائز يا جماعة هو كارول. خلص مبروك حبيبي مبروك. لهيك لهيك ايوه هلا الك عقاب. ايوه لنسمع. زيرو شو هن العقاب؟ تفضل. في خيارين هو رح يختار منهم. ايوه. يا اما رح يغني بصوته الشجي اللي انا ما بفضل اني اسمع. But I woke up every day. Oh shit. وانتم بس بدكم انتم تسمعوا، يا اما بده يقلدني. Is that my voice? Is that my voice? واذا عرف يقلدني صح فخلص بيكون شو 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 ممثل فاشل، قصدي ممتاز. طيب هلا اللي حرية الاختيار صح؟ طيب يا جماعة أنا أول شيء كنت ناوي سمع صوتي، لأنه قالت شو ما بدها تسمع. ما بدي اسمع صوته مزعج. So رح سمع صوتي. سمعك صوتي؟ طبعا أنا okay بتقبل، هني شو ذنبهم؟ طيب okay مشانكم والله، بس ما بدي تهربوا من صفحتنا. So رح اختار اقلد كارول. ايوه رح اقلدها. في عالم بدها تنام اليوم بلد. والله هيك شكلي. طيب كيفك حبيبي؟ والله عم مثل، عم مثل. مثل. طيب okay. So guys هلا رح اقلد لكم كارول شو بتعمل بيومك، كيف هيك بتحكي. طب خلص bye bye، ما دخلني. هيك اللعبة ما هي؟ طب اخسري انت قلديني. لا ما رح اخسر. طيب تمام، ما كيف بدي اقلدك؟ يلا قلدني هات. ما رح يطلع معه اصلا، ما بيعرف. طيب okay okay، شو بدي احكي؟ ما هو انت بدك تتذكر عن كل شيء بدك تحكي، في عالم رح تنام برا البيت، بدك تنام عند اخوك شكلك. طيب يا جماعة بعد تفكير عميق بشخصية كارول، شو طلع معك؟ قررت اقلدها هلا. يلا يلا كارول هيك بتعمل. بتضل نايمة، بتضل. في عالم عم لهم بدها تنام برا. يا جماعة بتضل نايمة. بتضل نايمة. طيب okay، لا لا تابعونا تابعونا الجزء الثاني الفيديو الثاني. ما تتابع. خلص بقى.